بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أعزائي تلاميذ السنة الثانية بكالوريا شعبة الهندسة الكهربائية مسلك الصيانة الصناعية. دونك اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غنشوفو إكزرسيس ديال موتور تريفازي كورون الترناتيف من الامتحان الوطني الموحد الدورة العادية ديال سنة 2018. دونك نحاولو نقراو التمرين مجموعين. L'étude du moteur asynchrone. On s'intéresse au moteur asynchrone triphasé M1 hexapolaire, c'est-à-dire 6 pôles à cage d'écureuil qui entraîne le convoyeur. Il est alimenté par le réseau triphasé de 130-400 volts 50 Hz. Parmi les indications portées sur la plaque signalétique, on peut lire عطاونا في triangle 400 volts وعطاونا في l'étoile 690 volts. En fonctionnement nominal, la résistance R entre deux bornes du stator est 0,8 ohms. Le glissement G est égal à 6%. Les pertes collectives, c'est-à-dire les pertes fer stator plus les pertes mécaniques, qui sont 1100 watts, avec perte fer stator est égal à perte mécanique. On a mesuré la puissance active P et réactive coulomb. Les résultats sont P est égal à 12300 et coulomb est égal à 8300 var. La première question, déterminez le couplage des enroulements du stator et justifiez votre réponse. هنا on s'intéresse لجوج ديال العناصر مهمة باش يمكن لي نحدد الكوبلاج. الحاجة الأولى هي la tension ديال الريزو. الموتور il est alimenté par un réseau triphasé. donc عندي هنايا الريزو. دونك الريزو شنو عندي في هذا الريزو؟ عندي فيه 230 فولت 400 فولت. وفي لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور شنو عطاني لو كونستركتور؟ عطاني لو كونستركتور تريونغل 400 وعطاني ليطوال 690. دونك لو كونستركتور ديال الموتور عطاني الموتور عطاني تريونغل وكتب حداها 400 فولت وعطاني ليطوال وكتب حداها 690 فولت. مزيان. دونك انا فاش غادي كنهضر على ان موتور اللي هو تريفازي. دونك فاش كنقول ان موتور تريفازي هنا شنو تيقول لي كونستركتور في هاد لا طونسيون؟ تيقول لي بان لا طونسيون الاولى سي لا طونسيون مونوفازي و لا طونسيون الجوجه سي اون فونسيون طونسيون اللي هي تريفازي. دونك بالنسبه لي انا الموتور كي داير الموتور عندي تريفازي اش من طونسيون اللي غادي نخدم بها اوتوماتيكمون غادي نخدم بلا طونسيون اللي هي 400 فولت. سي بون. دونك 400 فولت. تنجي للموتور كاين بارفوا في دي زيكزيرسيس ما كيكتبلكش ما تيبينلكش هادي تريونغل وهادي ايطوال. تيعطيك في المثال غير بحال هاد القيمه تيجي وكيحط لك حداها 400 فولت 680 فولت. انت اللي خصك تستنتج بان لا طونسيون لا بلو بتيت كوريسبون او كوبلاج تريونغل و لا طونسيون لا بلو غروند كوريسبون او كوبلاج اللي هو ايطوال. دونك بالنسبه لينا حنايا شنو تيقول لنا الكونستركتور في هاد لا طونسيون اللي كيعطينا؟ تيقول لنا ودي بان هنايا شاك بوبين ديال الموتور il supporte la tension la plus petite. Donc chaque bobine ou chaque enroulement il supporte la tension la plus petite. Deux bobines en série il supporte la tension la plus grande. C'est bon. فاش نقول انا une bobine supporte automatiquement تنهضر على الكوبلاج اللي هو تريونغل. كنهضر على الكوبلاج اللي هو تريونغل. دونك هنا باش دونك عندي لا فاز عندي لا فاز 1 لا فاز 2 و لا فاز 3. دونك فاش كنعطيها انا هاد لا طونسيون هنايا اونتر دو فاز اللي هي لا طونسيون تريفازي. دونك هاد لا طونسيون اونتر دو فاز هادي على من مابليكيا ها هي مابليكيا غير على بوبين وحده. دونك هنا هذا لو كوبلاج
اللي هو تريونغل. لو كوبلاج ايطوال، دونك الكوبلاج ايطوال تيكون داير بحال هكا. دونك لا طونسيون U اللي كنعطيه انا هنايا اونتر دو فاز، فاز 1 لا فاز 2 و لا فاز 3. دونك لا طونسيون U1، لا طونسيون U2 ها هي، و لا طونسيون U3 ها هي. دونك هنا هاد لا طونسيون اللي كنعطيه هادي سي اون طونسيون ابليكي على دو بوبين اون سيري، سي بون. دونك هلا دونك هي هادي هي في لا طونسيون سامبل على بوبينه وحده، وهادي هي في لا طونسيون سامبل على بوبين وحده. دونك هنا ديك لا طونسيون U كتساوي لنا في مضروبه في الراسين ديال 3 مزيان. دونك في الراسين ديال 3. دونك هاد لا طونسيون U اللي كنعطيها انا اونتر دو فاز من هنا كتجي من هنا وكتجي من هنا، دونك هادي سي اون طونسيون ابليكي على دو بوبين اون سيري. فاش غادي تجيو نتوما لي ريبونس كيسيون نيميرو 1، شنو الكوبلاج غادي تقول له؟ غادي تجي هنا وغتكتب له بان لو كوبلاج غتكتب له لو كوبلاج شنو هو؟ اي تريونغل. اي تريونغل. ولكن قالوا لنا علاش؟ قالك جوستيفي فوتر ريبونس. دونك في السؤال قالك ديتيرميني لو كوبلاج دي زونغولمون اي جوستيفي فوتر ريبونس. غادي تجي غتقول له انت في لا جوستيفيكاسيون هنا. دونك شنو غادي نديرو في لا جوستيفيكاسيون؟ تقول له اون ا اتونسيون، on a la tension d'alimentation شحال كتساوي لا طونسيون داليمونطاسيون؟ هي 400 فولت صافي. وغادي تجي هنا وغادي تقول له اي chaque enroulement du moteur supporte 400 volts. La deuxième question. La deuxième question, représenter le branchement de la plaque à borne du moteur. Donc, il y a plaque à borne, c'est simple, puisque il y a le couplage triangle, donc هذا هو le couplage triangle. Deuxième la question numéro 3. Déterminer la fréquence de synchronisme NS. Donc حنا عندنا العلاقة راكم ديجا كنقولكم كتعرفوها. عندي NS كتساوي لنا 60 fois la fréquence sur P. Donc NS est égal à 60 F sur P. Donc هذه NS بتور par minute. هذه la fréquence بالهرتز. وعندي P شنو هي؟ هي nombre de paires de pôles. Nombre de paires de pôles. إلا رجعنا للإكزرسيس قالوا لنا بأن الموتور سي ان موتور إكزابولار 6 بول. دونك هاد 6 ديال لي بول شنو كيساويو؟ كيساويو 3 بير دو بول.
3 بير دو بول. دونك غادي نجيو هنايا وغادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. سي بون. دونك نتوما هادشي هاد ليكسبليكاسيون ما ديرولهمش في ليكزامان. في ليكزامان شنو غادي دير؟ غادي تحط العلاقه مباشره، غادي تجي وغادي تحط العلاقه مباشره. هادشي كاع ما ديروش. دونك هادشي غير بور ليكسبليكاسيون. نعاودو نديرو واحد التذكير. بون. دونك هادي ما فيها باس، حطوها باش تبينوا بان 6 ديال لي بول كيساوي لنا 3 بير دو بول. تجيو ديروا لابليكاسيون نيميريك. دونك عندي ان اس كتساوي لي 60 مضروبة ب50 مقسومة على 3. دونك 60 في 50 هي 3000 مقسومة على 3. دونك شنو غادي تساوي لينا؟ غتساوي لي 1000 تور بار مينوت. دونك نجي نكتبها لتحت ان اس كتساوي 1000 تور بار مينوت. بحال دابا عطاكم ان موتور، قال كتب لك ان موتور في المثال تترا بولار. صافي، تترا بولار. صافي. دونك هذا الموتور تترا بولار سيتادير بانه 4 بول. بالنسبه لهاد الانواع انا غادي نكتبهم لكم. بي بولار، لما غادي يكون عندكم موتور تترا بولار، اللي غادي يكون فيه اكزا بولار بحال اللي عندنا في هذا التمرين. اما غادي يكون عندنا موتور اوكتا بولار، وغادي يكون عندنا في الاخر موتور اخر موتور اللي يقدر يكون عندكم اللي هو ديكا بولار. موتور ديكابولار. دونك فاش كنقول فيه ان موتور لي بيبولار سيتادير سي ان موتور دو بول. دو بول. ان موتور تترابولار موتور اللي فيه 4 بول. ان موتور ليكزابولار سي ان موتور اللي فيه 6 ديال لي بول. و ان موتور اوكتا بولار سي ان موتور اللي فيه 8 ديال لي بول. والموتور ديكابولار هو الموتور اللي فيه 10 ديال لي بول. صافي مفهوم. دونك دو بول شحال غادي يكون فيه هذا من بير دو بول؟ واحد. دونك فاش نهضر على ان موتور فيه دو بول او لا بيبولار سيتادير فيه ان بير دو بول. un paire de pôles. فاش نقول un moteur tétrapolaire ou le moteur 4 pôles c'est-à-dire فيه 2 paires de pôles. فاش نقول un moteur hexapolaire c'est-à-dire les pôles c'est-à-dire 3 paires de pôles بحال لوكا ديال l'exercice ديالنا. باش نقولوا ان موتور اوكتابولار 8 ديال لي بول راه فيه 4 بير دو بول. وفاش نقولوا ان موتور ديكابولار 10 ديال لي بول سيتادير راه هنا عندي 5 ديال لي بير دو بول. سي بون. دونك هنا فاش كنرجع انا ليكزيرسيس ديالنا، ليكزيرسيس ديالنا قالوا لنا بان عندي ان موتور ها هو اون سانتيريس او موتور اسانكرون تريفازي ام 1 اكزابولار. هو بينوا لنا 6 ديال لي بول. كاينين دي زيكزيرسيس ما يقدروش يكتب لك بين قوسين 6 ديال لي بول، غادي يعطيك غير كيف ما شفنا هنايا
غيكتب لك اما بيبولير ولا تيترابولير ولا اكزابولير بحال ليكزيرسيس ديالنا، ولا اوكتابولير ولا ديكابولير. دونك حنا اوتوماتيكمون خصنا نستنتجو بان الا قالوا لنا بيبولير راه فيه دو بول، تيترابولير فيه 4، قالوا لنا بانه اكزا فيه 6، اوكتا فيه 8، ديكا فيه 10. صافي واضح. دونك نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. اش من سؤال فاش بقينا في لا كيستيون نيميرو، بقينا في لا كيستيون نيميرو 4. قال لك اودي اون فونكسيونمون نومينال دو موتور كالكولي لا فالور دو لانتونسيتي اي ديال لو كورون اون لين. سي بون، قال كالكولي لانتونسيتي ديال لو كورون اون لين. دونك بالنسبه لي انا العلاقه اللي عندي ديال لو كورون مع الطونسيون مع لي بويسونس اللي عندي، دونك هما عطاوني هنا دو بويسونس، عطاوني البويسونس بي لا بويسونس ابسوربي، وعطاوني لا بويسونس رياكتيف، دونك انا عندي هنا اس لا بويسونس ابارونت. شنو كتساوي اس؟ كتساوي لي راسين دو 3 صافي يو في اي. سي بون. و اس شنو كتساوي؟ و اس دابري تريونغل دي بويسونس، اس هي راسين دو 3 ديال بي كاري بلس كيلون كاري. دونك هنا غادي نخرج من النهائي. دونك اي شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي اس مقسومه على يو مضروبه في راسين دو 3. دونك غادي نعاود اس بلا فالور اللي لقيت. دونك اي شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي راسين دو 3 بي كاري بلس كيلون كاري سور راسين دو 3 فوا اتونسيون. غادي تجيو غادي ديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك اي شحال غتساوي؟ دونك بي راه ديجا عطاوها لكم اعتقد 1100 12300. دونك 12300 سي بون بيان سور كاري بلس كيلون او كاري 8300 كاري. دونك هادشي كامل مقسوم على إذا المربع 3 مضروبة في 400. ديرو ابليكاسيون نيميريك تقريبا غتخرج لكم 21.41 على ما اعتقد امبير. دونك غتجي لتحت وغادي دير اي كتساوي 21.41 امبير وتنكادريها ودوز لا كيستيون سويفونت. طلبوا منا الفاكتور دو بويسونس. دونك بالنسبه للفاكتور دو بويسونس انا عندي التريونغل ديال لي بويسونس هو هذا. دونك التريونغل ديال لي بويسونس هو هذا. عندي هنايا بي، عندي هنايا كيلون، عندي هنايا اس، عندي هنايا لونغل اللي هي في. سي بون. دونك شنو غادي تساوي الكوسينوس ديال في اللي كنقلب عليها؟ الكوسينوس ديال في كتساوي لي بي سور اس. دونك كوسينوس ديال في كتساوي لي بي بي سور اس. سي بون. و اس راه ديجا شفناها. دونك شنو كتساوي هادي؟ دونك هي بي و اس ديجا شفناها هي الراسين ديال بي كاري بلس كيلون كاري. صافي واضح. غادي ديرو ابليكاسيون نيميريك، او لا يمكن لك قاعد اس راه حنا ديجا حسبناها. عندنا لو كورون وعندنا اي. غادي تجي عاوتاني الطريقه الثانيه. دونك بي سور اس دائما الكوسينوس ديال في. دونك الطريقه اللي تجيكم سهله حسبوها. دونك بي راه عندنا و اس غادي ديروها هي راسين دو 3 يو مضروبه في لو كورون اي. دونك اللي جاتكم سهله حسبوا بها. وكنعتقد بان جذر المربع 3 مضروبه في الطونسيون مضروبه في لو كورون غتكون اسهل. دونك الا خدمتو بهادي غادي تكون اسهل.
حنا دائما تنقلبوا على طريقة سهلة باش يمكننا نخدمو مباشرة. نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك الكوسينوس ديال في تيكالات بي على راسين دو 3 يو في اي. دونك كتساوي بي هي 12300 نقسموها على جذر مربع 3 مضروبة في 400 مضروبة في 21 اعتقد 21.41. دونك ديرو تطبيق عددي تقريبا تخرج لكم 0.83. سي بون. دونك نرجعو للتمرين ديالنا حنا ليكزيرسيس اللي عطاونا. دونك هنايا غادي ندير له بان الكوسينوس ديال في شنو كتساوي بي سور اس. صافي. اذا كيامبليك بان الكوسينوس ديال في شنو غادي يساوي لي؟ غادي يساوي لي بي اس هي راسين دو 3 يو في اي. سي بون. نديرو ابليكاسيون نيميريك. كوسينوس ديال في كتساوي 12300 مقسوم على جذر مربع 3 في 400 في 21.41. قلنا تقريبا خرجت لنا 0.83. صافي. دونك لتحت بيان سور دائما اجي في الاخر نكتب له كوسينوس في 0.83 ونكادريها. ندوزو لا كيستيون رقم 6. كالكولي لي بيرت بار ايفي جول في ستاتور. بون بالنسبه لي بيرت بار ايفي جول في ستاتور نعاودو نديرو واحد التذكير ما فيها باس. دونك نعاودو نديرو واحد التذكير بسيط. بالنسبه لي بيرت بار ايفي جول عندنا جوج ديال الحالات. الحاله الاولى هي اللي عطاونا ار هي لا ريزيستانس دان انغولمون. صافي. فاش كيعطيونا ار هي لا ريزيستانس دان انغولمون بحال لوكا ديالنا حنايا، هنا غادي يكونوا عندنا جوج ديال الحالات. فاش كيقولوا لنا بان ار هي لا ريزيستانس ديال ان انغولمون، هنا غادي يكونوا عندنا جوج الحالات. دونك الا كان عندي الكوبلاج ايطوال غادي يكون عندي داير بحال هكا. صافي. يعني سيتادير عطاونا ار هي لا ريزيستونس ديال هاد ليطوال ديال هادي بوحدها. دونك شنو غادي تساوي لي في هاد الحاله البيرت جول في ستاتور؟ شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي 3 حيت عندي ار وهنا عندي ار وهنا عندي ار. دونك 3 مضروبه في الار حيت عندي 3 ريزيستونس مضروبه في لو كورون اللي داخل في هاد لا ريزيستونس اللي هو لو كورون جي. صافي. 3 مضروبه في الار مضروبه في الجي او كاري. سي بون. وهنايا بطبيعه الحال راه داخل عندي لو كورون دو لين، هنا راه داخل عندي لو كورون اي. صافي. دونك العلاقه اللي كاينه ما بين الجي و اي، وقلنا بان الاي الجي شنو كتساوي اي مقسومه على راسين دو 3. اذا هذه باش نحولها لاي، الا درت لهذه او كاري غادي ندير هنا الاو كاري وغادي ندير هنا الاو كاري. دونك شنو غتولي لنا جي او كاري هي اي او كاري مقسومه على 3. غادي نجي وغادي نعوضها هنايا. دونك شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي 3 مضروبه في ار مضروبه في الاي او كاري مقسومه على 3. هاد 3 غادي تجي مع 3 غتبقى لي البيرت جول ستاتوريك كتساوي لي ار اي او كاري. مزيان. دونك هادي ار اي او كاري فوقاش هادي. فاش كيكون عندي ار هادي هي لا ريزيستونس دان انغولمون، وكيكون عندي الكوبلاج اللي هو ايطوال. دابا الا كان عندي الكوبلاج تريونغل، هو هذا.
دونك الا كان عندي الكوبلاج تريونغل هو هذا، دونك هنا عندي ار بيان سور، دونك هنا عندي ار وهذه عندي ار وهنا عندي ار. قالوا لا ار سي لا ريزيستونس ديال واحد لونغولمون واحد. سي بون. دونك هنا شنو غادي تساوي؟ هو لو كورون اي دو لين هو اللي دايز هنايا. دونك هنا البيغ جول ستاتور عندي 3 بوبين غادي يساويو لي 3 ار اي او كاري. هنا ما عنديش مشكل صافي. دونك دابا هادي شفنا الحاله الاولى الا كانت عندي ار هي لا ريزيستونس دان اونغولمون. دابا الا كانت عندي ار شنو هي؟ هي لا ريزيستونس mesurée, il y a la résistance, mesurée entre deux bornes de phase. دونك هنا دائما بان لي بيغ جول في ستاتور كتساوي لي 3 سور 2 ار، عفوا 3 سور 2 ار اي او كاري صافي. دونك الا قالوا لنا بان ار سي لا ريزيستونس اونتر دو بورن دو فاز، لو بير جول ستاتور دائما كتساوي لنا 3 ار اي او كاري. دونك حنا حاولنا نديرو واحد الرابيل، ان بوتي رابيل بالزربه باش ما نبقاوش نتلفوا في هاد لي بير جول في ستاتور. دونك بالنسبه لينا حنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ار شنو عطاونا؟ قالوا لنا ار سي لا ريزيستونس اونتر دو بورن دو ستاتور. دونك اوتوماتيكمون غادي نجيو غادي نحطو بان عندي هنايا البيرت جول ستاتور شنو غتساوي لي؟ غادي تساوي لي 3 سور 2 ار اي او كاري صافي. دونك مباشره 3 سور 2 ار اي او كاري. دونك غنجي غادي ندير ابليكاسيون نيميريك. دونك البيرت جول في ستاتور شنو غتساوي؟ 3 سور 2 مضروبه 21.41 او كاري. دونك بيرت جول في ستاتور دونك 549.5 واط. لا كيسيون سويفونت هي لا كيسيون 7. قالك ديتيرميني لا فيتاس دو روتاسيون. عندنا العلاقه اللي كتقول لي بان الجليسمون جي، نخدمو بهادي جي شنو كتساوي؟ ان اس موان ان سور ان اس. دونك من هنا يمكن لي نخرج ان، يمكن لي نخرج ان من هنايا. شنو غادي تعطيني هادي الا بغيت مباشره نخرج ان؟ غتعطيني بان ان شنو كتساوي؟ هي ان اس عامل على ان موان جي. نخرجها من هنا عامل على ان موان جي. دونك ان شنو غادي تساوي لي؟ ان اس هي 1000 نقصو منها واحد قيس الجي عطاوها لنا. دونك هي 0.06 دونك 6% هي 0.06. حسبوها شحال غتعطيكم تما؟ 940 جول par minute. ندوزو لا كيستيون numéro 8. Donc déterminer les pertes joules avec les pertes joules dans le rotor. نعاونو نديرو واحد التذكير بالبيلون دي بويسونس. دونك ما فيها باش نتذكروا البيلون دي بويسونس كاملين صافي. دونك البيلون دو بويسونس الموتور حنا اش من بويسونس كنعطيوه؟ تنعطيوه البويسونس ابسوربي. قلنا شنو البيرت الاولى اللي عندنا؟ البيرت جول في ستاتور. مزيان. دونك اش من البيرت الثانيه عندنا؟ لي بيرت فير صافي. دونك عندي البيرت جول في ستاتور وعندي البيرت فير. دونك هادو هما لي بيرت اللي عندي في ستاتور صافي. تتبقى عندي هنايا واحد لا بويسونس، هادي سي اون بويسونس اللي كتسمى لا بويسونس ترانسميز صافي. دونك لا بويسونس ترانسميز عندي من بعد بيرت وحده اللي هي البيرت جول في الروتور. البيرت فير في الروتور سو سون هادي سي اون بيرت اللي هي نيغليجابل. هنا كتبقى لي واحد لا بويسونس اللي هي لا بويسونس الكترو ماغنيتيك، وعندي لا ديرنيير بيرت اللي هي لي بيرت ميكانيك، وكتبقى لي لا بويسونس اوتيل. سي بون كتبقى لي لا بويسونس اوتيل.
انا بالنسبه ليا باش يمكن لي نحسب على حساب السؤال طلبوا مني نكالكولي لي بيرت جول في لي بيرت جول في الروتور. انا عندي واحد لا فورمول ديال لي بيرت جول في الروتور. شنو كتقول لي؟ تقول لي بان البيرت جول في الروتور شنو كتساوي غليسمون فوا لا بويسونس ترانسميز فوا لا بويسونس ترانسميز. دونك انا عندي دوز انكوني، عندي لانكوني الاول هو هذا اللي كنقلب عليه، وعندي لانكوني الثاني اللي هي لا بويسونس ترانسميز. ولكن دابري البيلون دو بويسونس عندي انا لا بويسونس ابسوربي كتساوي لي بيرت جول في ستاتور زائد لي بيرت فار بلس لا بويسونس ترانسميز. صافي. دونك بلس لا بويسونس ترانسميز بلس هادي. دونك هنايا البويسونس ترانسميز شنو كتساوي؟ لا بويسونس ابسوربي ناقص شنو ناقص هاد البيرت جول ستاتور بلس بيرت فار. صافي بلس البيرت فار. نرجعها هنايا نديرها في التمرين ديالي، نديروها في التمرين. دونك لا كيستيون نيميرو 8 عندي انا عندي البيرت جول في الروتور شنو كتساوي الجليسمون ضروبها في لا بويسونس ترانسميز افيك لا بويسونس ترانسميز شنو هي لا بويسونس ابسوربي موان بيرت جول في ستاتور بلس لي بيرت فار دونك البويسونس البيرت جول في الروتور شنو غتساوي لي غليسمون سي بون مضروبه في لا بويسونس ابسوربي موان بيرت جول في ستاتور بلس بيرت فار. دونك هنا نحاولو نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك هادي شنو غادي تساوي لي 0.06. هنايا عندي 12300 صافي ناقص هذه حسبناها هي 500 على ما اعتقد 549 ولا 550 من داكشي اللي خرج لكم سير 5 ناقص البيرت فار قلنا بجوج بهم هو البيرت ميكانيك كيساويو 1100 وبما انهم متساويين اذا كل وحده فيهم غتساوي 550 وحده فيهم غتساوي 550 دونك 672 واط. صافي هذه لا كيسيون نيميرو 8. ندوزو لا كيسيون نيميرو 9. واخا ندوزو لا كيسيون نيميرو 9. دونك شنو قالوا لنا في لا كيسيون نيميرو 9؟ اون ديدوير la puissance utile et ainsi le couple utile. صافي دونك la puissance utile نرجع للبيلون دو بويسونس اللي خدمت معكم هنايا. صافي دونك انا عندي لون اخر عندي لا بويسونس ترانسميز عندي ياك هذه كوني بالنسبه ليا. صافي هذه عندي يمكن لي نخرج منها هذه. صافي دونك هنا شنو غتساوي لي لا بويسونس اوتيل؟ شنو غتساوي لي هذه ناقص هادو لا بويسونس ترانسميز ناقص بيرت جول في الروتور ناقص لي بيرت ميكانيك. دونك السؤال تسعود شنو غادي نقول؟ دونك عندي لا بويسونس اوتيل شنو كتساوي لي؟ دونك لا بويسونس ترانسميز موان البيرت جول في الروتور موان لي بيرت ميكانيك. سي بون دونك هي البيرت جول هي الا بغينا ناخذ لا بويسونس ترانسميز راه هي البيرت جول في الروتور قسموها على لو غليسمون. صافي دونك هنا شحال دونك افيك البيرت جول في الروتور مقسوم على لو غليسمون تقريبا 11199 ناقص 672
ناقص 550. إذا شحال خرجت لنا هنايا؟ 77 واط. صافي. دونك هذا الجزء الأول من التمرين. دابا قالوا لنا نحسبوا الكوبل ايتيل. دونك الكوبل ايتيل شنو غادي يساوي؟ هو لا بويسونس ايتيل سور اوميغا. صافي. و اوميغا هنايا راه بالتور بار سكوند، خصنا نحولوها لتور بار مينوت. دونك نحولوها لتور بار مينوت غتعطينا هي 9977 مقسومة على 2 بي ان. 2 بي جوج مضروبة هنا بيان سور نحاولو نديرو عفاك التطبيق العددي وعادي التطبيق الحرفي عادي يمكننا ندوزو للتطبيق العددي. صافي. دونك هنايا لا بويسونس اوتيل مقسومة على جوج مضروبة في بي مضروبة صافي في لا فيتاس ان، ولكن مقسومة على 60. هاد 60 هادي لتحت تنضربها الفوق كتولي عندي هنايا 60 مضروبة في لا بويسونس اوتيل صافي مقسومة لا بويسونس اوتيل. حنا عندنا هنايا ديجا حسبناها، نحاولو نحطها مباشرة، هي 60 مضروبة في 9977 مقسومة على جوج مضروبة في 3.14 مضروبة في لا فيتاس 940. دونك الكوبل اوتيل 101.4. صافي. بيان سور لونيتي هي نيوتن متر.